في ميدان سيدي غازي نزلت بكاميرا مصر واهلها عشان اعمل لقاء مع محافظ كفر الشيخ ورئيس المدينه، وايضا عشان نصور الميدان. فوجئت باستاذي واخويا الكبير الاعلامي الكبير زايد الزاهد نجم القناه السادسه الدلتا، الاعلامي المحترم والخلوق، فكان لزاما علي ان اقدمه لانه استاذي واخي الكبير. فبكل لطف وبكل ترحاب اخذ مايك مصر واهلها وقدم معانا الفقره، ونطلع نشوف استاذنا الاعلامي الكبير زايد الزاهد مقدم لنا ايه في الفقره ونرجع تاني. أعزائي المشاهدين، قام السيد اللواء السيد نصر محافظ كفر الشيخ اليوم بزيارة لمدينة سيدي غازي، حيث قام بافتتاح العديد من المشروعات التنموية التي من شأنها إضافة الكثير لأبناء سيدي غازي، منها موقف السيارات الجديد وميدان سيدي غازي الذي أصدر سيادته اليوم بأن يطلق عليه الاسم الرسمي ميدان المغازي. أعزائي المشاهدين، على هامش هذه الزيارة بنسعد أن يكون معنا ومع حضراتكم السيد اللواء السيد نصر محافظ كفر الشيخ. سيادة المحافظ، كل سنة وحضرتك طيب. وانت طيب، واهالي سيدي غازي طيبين، وكفر الشيخ كل سنة وهم طيبين، والشعب المصري كلهم كل سنة وهم طيبين. عمل دؤوب كل يوم. الحقيقة ليلة أمس افتتحت سيادتك وكنا بصحبتك معرض أهل رمضان لاستقبال الشهر الكريم. صباح هذا اليوم بتفتتح بعض المشروعات التنموية في سيدي غازي التي من شأنها إضافة الكثير لأبناء سيدي غازي. صح، احنا تنفيذا برضه لسياسة الدولة والخطة اللي احنا ماشيين عليها، والعمل على زيادة التنمية ورفع كفاءة كل المنشآت الموجودة عندنا. احنا الحمد لله النهاردة بنفتتح مكانين مهمين جدا في مدينة سيدي غازي. بنفتتح الموقف الكبير الجديد ده على مساحة تقريبا 1700 متر بتكلفة تقريبا 1.5 مليون جنيه. الحمد لله بقى على كفاءة عالية جدا، مجهز بأحدث الأجهزة كل حاجة موجودة الحمد لله. موجود هناك في كافتيريا، وموجود فيها دورات مية وغرف للإداريين موجودين هناك إن شاء الله. وهيبقى فيه برضو مقاعد للمترددين على الموقف إن شاء الله. بنفتتح هنا برضو موقف ميدان المغازي هنا ان شاء الله. حاجة تفرح يعني. كان ده مقلب بقمامة والنافورة انت شايفها، هي حاجة كويسة يعني. ان شاء الله تكون نحافظ على هذا المستوى ويتم تنميته بصفة مستمرة، وإن شاء الله تبقى إضافة كبيرة للبلد والأهالي سيدي غازي إن شاء الله. متنفس الحقيقة رائع وجميل. أعتقد إن هو يعني إضافة كبيرة لسيدي غازي. محتاج بعض البردورات أو زيادة بعض البردورات إذا كانت هناك أسر سترتاد هذا المكان أو غير ذلك. أعتقد أن هناك توجيهات لسيادتك النهاردة هتكون للمهندس أحمد بدر رئيس مدينة سيدي غازي. صح، انت يعني الحمد لله انت شايف اتبذل فيه مجهود كبير غير عادي. كانت في منطقة بؤرة كانت مش مظبوطة هنا في وسط المدينة. ان شاء الله يعني ده على مساحة تقريبا 5000 متر بتكلفة 1.5 مليون تقريبا. ان شاء الله برضه هتبقى ايدينا فيها بصفة مستمرة. سيد رئيس مجلس مدينة بنتهز المناسبة ديت وانا بشكره على المجهود الرائع والمتابعة الميدانية المحترمة اللي هي ادت الى ظهور الصرحين المحترمين دولت والاضافتين الجديدتين في مدينة سيدي غازي. ان شاء الله هنعمل على تطويرها ويتم برضو زراعتها بالزهور والاشجار وان شاء الله. وهنشوف برضو اذا كان هيبقى في خيم موجودة برضو هنا كده علشان تبقى مصاف ومكان للمترددين من اهالي سيدي غازي ان شاء الله. حالة من الرضا بتنتاب المواطنين من ابناء سيدي غازي النهارده، وانا شايف البسمة على وجوههم بعد أن كان هذا المكان بؤرة للتلوث وأيضا للتعديات والتشاجر بين المواطنين حول أحقية كل منهم بالمكان.
النهارده هم سعداء بما حدث، وده جهد مشكور من حضرتك ومن ديوان عام المحافظه ومن الدوله ككل. صح، احنا بنسعى دائما لايجاد البسمه والسعاده على مواطني كفر الشيخ بصفه خاصه، وسياسه الدوله برضه السعاده والبسمه على مواطني جمهوريه مصر العربيه كلها بصفه عامه. الحمد لله ان شاء يعني انا شايف ان في الوجوه والفرحه على وجوه ابناء سيدي غازي. ان شاء الله هيكون هناك مزيد، في بعض المشاكل برضه هنا لن ننكرها، ستكون محل اهتمامنا في الفتره اللي جايه. ان شاء الله هيبقى هنستكمل عمليه الرصف، هنستكمل موضوع الصرف الصحي، هنستكمل موضوع الكهرباء، كل الحاجات اللي خاصه بالبنيه التحتيه ديت ان شاء الله هيتم مراعاتها في خلال غضون الشهرين اللي جايين دولت. ان شاء الله هيتم رفع كفاءتها بنسبه 100% ان شاء الله. ان شاء الله. اسمح لي يا فندم، كل سنه وحضرتك طيب مع اقتراب شهر رمضان وافتتاح معارض اهل رمضان. ابناء سيدي غازي محتاجين بالفعل اقامه هذا المعرض، ويا ريت تبقى توجيهات سيادتك للمعنيين بذلك لاقامه معرض اهل رمضان في سيدي غازي. صح، واحنا افتتحنا امبارح بس احدى سلاسل اهل رمضان عندنا في مدينه كفر الشيخ، حاجه صرح كبير وحاجه كويسه جدا لاهالي المحافظه كلها. في منافذ هتفتتح في غضون الاسبوع ده هنا في سيدي غازي وفي جميع المراكز الموجوده عندنا في كفر الشيخ، هتكون دعم كبير لاهالي المركز. ان شاء الله هتكون متوفر فيها كل السلع الاساسيه والاحتياجات الخاصه بالشهر الفضيل. ان شاء الله هتكون كل حاجه موجوده متوفره ان شاء الله. السيد اللواء السيد نصر محافظ كفر الشيخ، انا بشكر سيادتك جدا وسعداء، وبنقل السعاده كلها من ابناء سيدي غازي والشكر والتقدير لما قدمتموه لابناء سيدي غازي. اشكرك والساده المشاهدين، وكل سنه وانتم طيبين. كل سنه وحضرتك طيب. مهندس احمد بدر رئيس مدينه سيدي غازي، كل سنه وانت طيب. وحضرتك بخير وبصحه. يعني ده نتاج عمل دؤوب قمتم بيه في الفتره الماضيه، حابب تقول ايه النهارده؟ والله انا حابب اقول الاول اوجه الشكر لمعالي الوزير السيد بيه نصر، لان هو دؤوب على المتابعه، وهو اساس في عمل سعادته المتابعه واجتماعات اسبوعيا، عملت ايه في الميدان، عملت ايه في الموقف، عملت ايه. فدي متابعه جيده خلتنا احنا نشتغل بصدر رحب وبكفاءه عاليه بناء على توجيهات سعادته. هو زي ما ذكر معالي الوزير ان المكان ده كان عباره عن بؤره فيها مستنقعات وفيها تعديات وفيها كلام من ده، والحمد لله ربنا اراد بتوجيهات سياده الوزير ان احنا ساعدنا ماديا وساعدنا متابعه وعملنا الانتاج اللي انت شايفه على الطبيعه والناس اهل البلد بيشهدوا بيه. دعوه لاهالي سيدي غازي للحفاظ على هذا المكان ليظل في منتهى الرقي بهذا الشكل، لانه عنوان لسيدي غازي. انا عايز الدعوه، عايزين بقى بتاع اشجار وعاوزين مظلات عشان الناس اللي هتيجي تقعد مش هتقفش. انا نفسي اهوت عرقت اهوت والشمس ده الجو حر يا باشمهندس احمد. فورا سننفذ مظلات ان شاء الله. وبندعو اهالي البلد لاهالي سيدي غازي للحفاظ على هذا المكان يا فندم، للشرب والحاجات دي كلها، كل الحاجات دي نراعيها ان شاء الله. بنقول لهم يعني يحافظوا على المكان حتى يظل بهذا الشكل اللائق. ما احنا دعينا قبل كده قلنا لازم نحافظ على الحاجه ديت، حاجات محترمه، دي حاجاتنا كلنا، دي ملكنا كلنا، دي حاجات كلها، دي رئه بنتنفس منها اكيد. ومكان اذا كان الموقف او اذا كان الميدان هنا بتاع سيدي غازي ده مكان لازم كلنا نحافظ عليه ولازم كلنا نهتم بيه ويدنوا بالجمال وبالحلاوه ديت ان شاء الله. سياده المحافظ بشكر سيادتك جدا، وشكرا للمهندس احمد بدر. لقاء جميل زي ما شفناه ولقاء ممتع جدا. المحافظ السيد اللواء ابراهيم السيد نصر وعد بافتتاح الكثير من المشاريع داخل مدينه سيدي غازي، وايضا المهندس احمد بدر وعد بانجاز الكثير والسعي الدؤوب في اتخاذ كافه الاجراءات لتطور مدينه سيدي غازي بان تكون مدينه متطوره، الا ان هناك